ازيكم عاملين ايه؟ انا هبة ودي قناتي. احنا متفقين بقالنا فترة ان كل اسبوع في يوم كده هنخصصه نعمل فيه نوع كيك جديد. النهاردة هنعمل كيك بجوز الهند، لذيذة جدا وسريعة، مش هتاخد معاكي وقت خالص. ويلا نبدأ. كوباية سكر على النار، هنفردها في الطاسة بالشكل ده. مش هتبدأي تقلبي فيها الا لما في اي حاجة فيها تتكرمل في النص كده او على الجناب. النار تكون اقل من الوسط. قلبي بقى باستمرار كده لحد السكر ما يدوب معاكي وتاخد لون ذهبي فاتح بالشكل ده. لما تاخد اللون ده هنضيف لها 3/4 كوباية مية سخنة بتغلي. وما تقلقيش، أول ما تنزليها هتلاقي السكر اتحجر معاكي كده. استمري في التقليب باستمرار كده والنار تكون هادية، هيدوب تاني. هناخد بقى الكراميل ده ونحطه في القالب بتاعنا. أنا مستخدمة القالب ده، ده مقاسه وسط. حطيت بقى فيه الكراميل، مش هنبطنه لا بزيت ولا بسمنة ولا حاجة. هنحط الكراميل وأي فرشة عندك. بطني بقى الجناب كده والنص بتاع القالب. 3 كوبايات دقيق مقاس اللي هي 250 مللي، عليهم باكو بيكنج باودر وعليهم رشة الملح. قلبيهم كويس قوي في بعض بعد ما يتنخلوا واركنيهم دلوقتي. في طبق بقى كده هنحط 3 بيضات بدرجة حرارة المطبخ. عليهم معلقة صغيرة فانيليا باودر أو سايلة، أنا حطيت سايلة النهاردة. وعليهم كوباية سكر، والسكر ده معقول جدا. ومعلقة كبيرة خل، ودي ضروري قوي تحطيها. هنضرب بقى بالمضرب كده لحد السكر ما يدوب والبيض بقى يبقى لونه فاتح خالص بالشكل ده. هنبدأ نضيف كوباية لبن بدرجة حرارة المطبخ، لا سخنة ولا باردة. وتلتين كوباية زيت أو زيت على سمنة، أنا استخدمت زيت على سمنة. اضربي بقى دقيقتين كده وبعدين ابدأي ضيفي الدقيق. الدقيق هنضيفه شوية بشوية، كل شوية كل معلقتين يدوبوا كويس في الخليط بتاعنا نحط غيرهم لحد الكمية ما تخلص. آخر إضافة عندنا هي نص كوباية مية سخنة بتغلي. بعد بقى الدقيق كله ما داب كده، حطيت نص كوباية مية بتغلي. ونقلب بقى كويس، ودي بتدي للكيك هشاشة كده حلوة قوي. القالب بقى هو بطلناه كويس وحطينا فيه كوباية جوز هند. وبعدين حطيت الكيك وبعصاية كده، العصاية الخشب، تبدأي تفرغي الهواء اللي فيه وتحطيه في صينية أكبر منه. تحطي فيها مية سخنة، ارتفاعها يكون ارتفاع نص ارتفاع القالب. هندخلها بقى الفرن طبعا مسخنينه من قبل كده، قبليها ب10 دقايق. وبعدين هنحطها على درجة حرارة 180 على الرف الوسطاني. أخدت حوالي 40 دقيقة، طلعت بالجمال ده. ارتفاعها حلو قوي وهشة وجميلة. خدي بالك ان انت تقلبيها وهي سخنة، لان انت لو سبتيها لما تبرد الكراميل هيتجمد فيها والكيك هيلزق ومش هيتقلب معاكي بسهولة. شايفة بقى هشة ازاي ولونها فاتح قوي. انا زينتها كده بوايت صوص كان عندي، لكن هي ممكن تتقدم بالشكل ده اهي كده. جميلة قوي قوي. وزي ما بقولك هشة وجميلة، والطعم بتاع الجوز الهند مع الكراميل تحفة. لازم تجربيها. وإن شاء الله كل أسبوع هنقدم نوع كيك جديد زي ما اتفقنا. ولو عجبتك الكيك بتاعتي النهاردة اعملي لايك وشير واشتراك في القناة بتاعتي. وباي باي.